نهار جديد بالمطبخ، واليوم رح نعمل شو رح نعمل؟ اومليت اسبانيول. اومليت اسبانيول، اومليت يعني بيض، شغله كثير هينه كثير حلوه، شكلها كثير حلو، طعمتها بتعقد الاولاد كثير بينغرموا فيها، ما رح كتر حكي، اومليت اسبانيول ساعتين بالمطبخ بهالنهار اللي بيعقد، بهالجمعه الاخوات كورنتين بالبيت مقضينه مع بعضنا. ليتس دو ات. بتعرفوا انه ما بتحمل البصل ابدا، بس تقدر اهضم البصل، تقدر تحمل البصل، بتاخذوا البصل او بتفرموه فرمه كتير صغيره، كانكم عم تعملوا تبوله او شقف كتير صغار، كتير صغار لوحدهم بهالطريقه، ما بيعبوا ميتهم، ما بيحرقوا العيون، ما بتحسوا بطعمتهم ابدا، وبيزيدوا النكهه اللازمه للطبخ. مشان هيك استعملنا امبارح بالفاهيتا شويه بصل واليوم شوي، بس ابدا ما بينحس فيهم. للأومليت رح نستعمل بيض، حليب بودرة، ونوعين جبنة، جوزة الطيب مبروشة، بهار وملح. البيض دايما بنجرب نحركه باتجاه واحد تما يزنخ. اللي عم نعمله هو شغلتين، عم نعمل البيض وحدهم والبندوره ورا اللي هي الصوص وحده. الصوص هي بدها شويه وقت لانه البندوره بدكم تغلوها مزبوط المي تختفي. بهيدا الوقت خلصنا خلط البيض مع الحليب ومع الجبنه، رح نحطهم بالصينيه ونفوتهم على الفرن. بتطلع شكلها شوي مثل التارت، مثل الجاتو. هي معموله من بيض مثل ما قلنا حليب، بتنفخ مزبوط اذا محطوطه بالفرن، تقريبا بدها شي ثلث ساعه بالفرن على حراره 180. الصوص اللي عملناها البندوره ولا هي من هيك بنحط على الوجه، بتحسوا حالكم عم تاكلوا هوا، طعم مثل النعنع، طعم مثل البندوره، الحامض، الجبنه، نوعين جبنه بس ما يمغطوا ابدا، بتجمع العائله، طعمتها كثير طيبه، فيري هيلثي، وبنصحكم تجربوها. فيري نايس.
طالما ما فيها نبرم على الضيعه فجبنا الضيعه لعنا. بيض بقوارما مثل ما بياكلوا من مشويري. جوت تشيز وبيض، اذا ما انكم جربينها بالبيت كثير مروحين على حالكم، كثير كثير كثير. سكرامبلد ايجز مع تركي، نوعين جبنه. اللي بيعمل كل الفرق هي الماسترد بالاول. طيبين ها؟ واو كتير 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 طيبين. الجبنه بتعطيها الطعم اللازم، بتعطيها الاسيديتي اللازمه، والخردل بالاول بيعمل كل الفرق. شويه كريم فريش بتتركها فيري جوسي.
القوارمة اللبنانية هي لحمة الغنم اللي مطبوخة بليتها. فيها تكون لحمة مفرومة مثل ما شايفينها هون، فيها تكون لحمة مخزقة شقف مثل اللي شايفينها هون. فيكم تعملوها سكرامبل أو عيون. القوارمة ملح، ما بنزيد لها ملح أبدا. شقف مثل البولد بيف مخزقة تخزيق، بيتاكلوا أو بالخبزة أو بالشوكة. لحمة مفرومة شقف أصغر، البهار بيعطيها طعمة بيعطيها ريحة، والفات تبعها هن بيشووا البيضة بلا ما تزيدوا لهم زيت.
كلنا اشتقنا للسفر وكلنا رح نشتاق للسفر خاصة لفترة كثير طويلة، وساعة الواحد بيقول سفر بيقول تروية اوتيل، وبالاوتيل اكس بنديكت. شو يعني اكس بنديكت؟ اكس فلورنتين، اكس رويال، شغلة منا كثير صعبة رح نعملها اليوم بالبيت. رح نتخيل حالنا سافرنا، رح نتخيل حالنا عم نتروق باوتيل، بس نحن بالبيت اكس بنديكت one of my favorite breakfast ever. اكيد من بعد ما نقول شو لبنة نعملهم بالبيت هاو اتس ميد من مطبخنا. مكوناتنا اليوم كثيرة. اكيد بدنا بيض لانه بدنا للصوص هولنديز بيض، وبدنا نعمل بوتشد ايجز. بدنا خبز هلا رح نستعملهم. بدنا جامبون بيكون سميك اذا عندكم. زبده، كثير زبده، موتارد، افوكا، ملح، دل، بهار وملح، ايج يوك اند ايج وايتس. رح نرجع نستعملهم نعمل ايج وايت اومليت. بدنا سبينتش تنعمل اكس فلورنتين، حامض، vinegar and lots of love. cayenne pepper, tomatoes. طبعا عجاء عليكم. رح نبلش اول شيء بالصوص هولنديز اللي هي رح نحطها على كل البيض اللي رح نعملهم، بنخلص منها وبنبلش البيض. مكوناتنا للصوص هولنديز: زبده، موتارد ديجون، ملح، حمض معصور، صفار البيض، وكاين بيبر، والدل رح نستعملهم اون توب. يلي بيتروى تربية طيبة بده يتعب عليها، في عنا الشغل شي نص ساعة، ساعة يمكن، بس بعدين رح تحرز. طيب اليوم رح نبلش بالهولنديز يلي هي أساسية من 5 صوصات كثير مهمة بالفرنش كويزين، يلي هن فلوتي، هولنديز، بيشاميل، تومات، اسبانيول. ديل. منطقة مرة واحدة. هلا عم ندوب بالزبدة. أول ما الزبدة تدوب كلها وتبلش تعمل مثل فوم على وجهها منطفي. بين ما الزبدة عم بتدوب رح نزيد صفار بيضتين، تقريبا معلقتين حامض كبار، معلقة موتارد دو ديجون، رشة ملح، وشوية كايان بيبر. نتأكد من الزبدة صارت على آخر. هلا أول ما بتخلص بنزيدها، هي اللي رح تطبخ البيض بالصوص. شفتوا هاي الفوم اللي على وجه الزبدة؟ هيك بتعرفوا إنه التمبريتشر تبعتها صارت مظبوطة. رح نبلش هلا بالصوص هولنديز. الهاند ميكسر تبعيتي انتزعت ففقست الصوص. رح نعملها بالستاند ميكسر هلا. رح نبلش ندوب 250 جرام زبده. فيكم تدوبوها على النار، انا سائبه انه الميكسر عندي بدوبها. للي عم بدوب الزبده على النار بدكم تدوبوها على نار خفيفه وتنطروا تتعمل قش صغيره مثل فوم اون توب، بتعرفوا انه صارت حرارتها منيحه. دابت الزبده، هلا رح نشيلها نحطها على جنب ونحط البيض. 50 جرام مي، صفار البيض، احنا مستعملين 3 هون، موتارد دو ديجون، بهار، الزبدة كثير على رواق. بهالوقت رح نحضر البوتشد ايج. بدنا نسخن مي، ما تغلي بس تكون كثير سخنة. رح نحضر ورقة تنشف البيض، شوية خل أبيض هلا بنستعملهم، ونفقش البيضة بهيدا الكونتينر. من بعد ما نبلش نسخن المي، عايزين شوية اسيديتي تالبيضة تضب على بعضها. بنزيد عليها خل أبيض، وبنعمل لها برمة سريعة كرمال تلف على بعضها. هي والمي عم تبرم رح ناخد البيض ونكبها بالنص تقريبا دقيقتين. منشيلها بلا ما نفقعها اكيد، منحطها على
ورقه كرمال تنشف ونشيل منها المي وبنصيبها بالنص. اول ما تنزل بنضبها شوي على بعضها. صوص هولنديز خلصت، البيض عم ينعملوا بهالوقت. رح اخذ بان اوليه لانه ما عندنا انجلش مافن، رح اقصهم اثنين، بحطهم بالمقلايه مع زبده، حمصهم شوي ومركبهم على بعضهم. روعه. زبده مع خبز عظيم، بيتحمصوا شوي، بتبخر الزبده جواتها، بيطلع لنا شيء كثير كثير طيب. رح نحضر على جنب ماشت افوكادوس كرمال نعمل افوكادو توست. عم نحط شوية سيترس سولت. السيت اب رح اعمله، رح اخذ خبزتين من هالميل، خبزتين من هالميل، بحط عليهم هام ليطلع لنا اكس بنديكت مزبوط. اكس بنديكت هن هام، بوتشد ايج اند صوص هولنديز، ونحطها عليها. وعلى الوجه نحط الفومي صوص هولنديز اللي طلعت هون على الوجه. رح نزينهم بشوية دل. واو، اكسلنت بريكفاست. اول مرحله بعد في اشياء جايه، صوره ومندوق. المطلوب وهي الصوره، هاي الاحساس. اكس بنديكت، بوتشد ايج، هولنديز صوص على الوجه، شافة جامبون، وتحتها انجلش مافن او حيلا توست محمص مزبوط بالزبده. واو شو هالشغله، الحموضه الروعه، الفينيجر عظيم، الاسيديتي بتعقد، البيضه مستويه مثل ما لازم، كثير طريه من جوا، شافة جامبون روعه، والخبزه حتى لو صار لها من يومين الزبده طرتها حمصتها شوي اكسبشن. هدي علقمه ثانيه من فوق لتحت، تاخذوا شقفه من كل شيء، وهيدي هي. تنعمل اكس فلورنتين بدنا زبده، اكيد سبيناتش سبانخ طازه، رح نعمل سوتيد سبيناتش، شويه ملح، ونطمن بالنا انه خبزتنا ما عم تحترق. يعني اقل من دقيقه يمكن، بس هيك شوي بيستوى نكزه وجاهزين. بتاني وحده رح نعمل افوكادو توست. رح حمص الخبزه بلا ما استعمل لها زبده، رح انتبه لها لما تسود كثير بسرعه. افوكادوس يعني بدهم تمعمس بلا ما يصيروا بيوريه، وبحب حط عليها زيت زيتون and you're ready to go. هيدا المطلوب، هيدا المطلوب. يا محلى تروية الاوتيلات، يا محلى. انا قررت وقف سافر كله بالبيت. لانه القرار الك ايه. اكس فلورنتين، حمصنا الخبزات، بنحط عليهم شوية سبيناتش، البيضة اللي عملناها هلا، صفارة لفوق، أكيد صوص هولنديزي اللي على كل ما عم بتسقع كل ما عم تسمك، عن جد بنحط لحالنا 15/10. يعني مش معقول. يا لقمة بعد، لقمة بعد.
الخبزة طرية يعني أطرى من الزبدة. البيضة مستوية مظبوط. هولنداز perfect flavors. perfect flavors. Do it at home. Impressive. Breakfast مع العائلة. اكس بنديكت، صوص هولنداز، سبيناتش، افوكادو توست، مولعينة. واذا عندكم سومو اكس رويال يعني بوتشد ايج، سومو، صوص هولنداز، انجلش مافن تحت. في البياض ما استعملناه، ضروري ناكله، اكيد ما رح نكبه. شو رح نعمل؟ رح نعمل هيلثي اكس، استعملنا افوكادو اويل، رح نحط سبانخ، نكزة من اليوم الافوكادو، وبنرجع بنزيد عليهم بياض البيض مع ملح وبهار. وملح وبهار. يعني هول سوبر هيلثي اكس. عن جد. ايج وايت عم بيستووا شوي. رح نزيد عليهم جبنة بيضاء شقفة بعد. ياي ولا ترويقة. لونها حلو. خلصوا. egg white, spinach and عكاوي تشيز. الجبنة دابت شوي، السبيناتش استوى مظبوط، تحمصت نكزة من تحت. عن جد ولا اروع. بدكم اياها تكون مش كتير هيلثي. شوية هولنداز على الوجه. تخيلوا الميكس البالانس بين شي طعمته كتير بيور وشي كتير اسيدك وطعمته قوية. او ماي جاد، ضروري ضويك اياها اذا بقى شي. لبنة مكعزلة، لبنة معزة، قوارمة، بندورة، بيض بلدي، زيت زيتون، زيت حار ورشة تشيلي فليكس. لقيت المقلاية ونازل فيها. ما بعرف اذا دقيقين لبنة معزة، لبنة المعزة فيري اسيدك، فيري سترونج، كثير طرية، بتزيد طعمة مش معقول. البيض بلدي، الحرات خوات، القوارمة بتزيد الفات اللازم، والبندورية شوية سويتنس، شوية مي. بيرفكت بلاند، بيرفكت بلاند، اميزنج بلاند. ما بدها حتى خبز، مثل ما هي، شوية لبنة، شوية بيض، بندورية، نشفت شوي لانه نطرناها كثير. exceptional.
into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. We don't ever play it and the night is young. It doesn't matter what we do. There ain't nobody like, there ain't nobody like. You look so beautiful, and I'm so lucky to be yours. And you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody like you. Talking about yourself and you make me smile. I can listen all night long. I tell you about the time when I first met you, listening to a favorite song. Walking on the street when you caught my eye. Something about the way you move. No, there ain't nobody like, there ain't nobody like. So lucky to be yours. And you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody like you. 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 Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue.